Dear first prep students, it's my pleasure to welcome you all to a new English lesson which is entitled It's My Favorite Subject. أعزائي طلبة وطالبات الصف الأول الإعدادي، أهلا بكم في درس جديد لمادة اللغة الإنجليزية بعنوان It's My Favorite Subject. Lesson 2، الدرس الثاني من الوحدة الثانية. عنوان الفقرة النهاردة هي Daily Life Around the World، وهي الحياة أو الروتين حول العالم لبنت اسمها أكايو. البنت بتتكلم عن نفسها وبتتكلم عن الروتين الحياة بتاعتها. I'm أكايو، أنا أكايو، اسمي أكايو. I live in Nairobi in Kenya، بعيش في بلد اسمها نيروبي في كينيا. This is typical day for me. On school days I get up at 6:30. في أيام المدرسة بصحى الساعة 6:30 الصبح. I usually have breakfast with my family. دايما بتناول الفطار مع عيلتي. My school is far away. مدرستي بعيدة جدا. So we never walk there. فعشان كده عمري ما بمشي للمدرسة. It always takes a long time because the roads are busy. دايما بناخد وقت طويل بسبب زحمة الطريق. When we hear the bell at 8 o'clock we go to school hall. أما بنسمع الجرس الساعة 8 الصبح كلنا بنتجمع في الصالة الكبيرة بتاعة المدرسة. كل الكلمات اللي بلون تاني هنقول معانيها في السلايدز اللي جاية. We have 4 lessons. عندنا 4 حصص. And then break. I usually talk with my friends in the playground. دايما في البريك بتكلم مع صحابي. But sometimes we go to the library to read books. Sometimes بعض الأحيان بنروح للمكتبة علشان نقرأ الكتب. After break، بعد البريك أو بعد الفسحة we have more lessons. عندنا lessons تانية، عندنا دروس تانية. We have lunch at 12:30. بنتناول الغداء الساعة 12:30. School finishes at 4 o'clock. المدرسة بتخلص الساعة 4 بالظبط. When I got home I have something to eat. أما بروح البيت دايما باكل. Then I always do my homework. وعلى طول بعمل واجباتي. My brother and I usually watch TV before we go to bed at about 8:30. قبل ما ندخل للنوم أنا وأخويا بنتفرج على التلفزيون حوالي الساعة 8:30. I have a busy day. دايما يومي مشغول. ودلوقتي هنعرف معاني الكلمات اللي بلون مختلف. Vocabulary. Daily life، الحياة اليومية. What someone does every day، اللي بنعمله كل يوم. My daily life is busy. زي أكايو، حياتها اليومية مشغولة. Number 2، far away، بعيد جدا، مكان بعيد قوي أو بعيد جدا. The opposite is near. far away عكسها near، قريب أو قريب جدا. I live far away from school. I have to wake up at 6 a.m. بعيش بعيد عن مدرستي فلازم أصحى الساعة 6 صباحا. Bell، جرس. Something that rings. The teacher rings the school bell to go home. المدرسة بتضرب الجرس علشان نروح أو علشان نروح بيتنا. Hall، قاعة. Large room. Students meet in the hall then go to their classes. الستودنتس أو التلاميذ بيتجمعوا في القاعة وبعدين بيروحوا لفصولهم. قاعة large room. large room، غرفة كبيرة. Playground، ملعب. An outdoor play area. Students play in the playground at 10 a.m. every day. الطلاب بيلعبوا في الملعب كل يوم الساعة 10 صباحا.
AM يعني صباحا، PM يعني مساء. library مكتبة. a place where books are kept and people can read. عادل borrows books from the library. عادل بيستعير كتب من المكتبة. match the words and the definitions. هنوصل الكلمات بتعرفها. You can find a lot of books here. ممكن تلاقي كتب كتيرة هنا. هتبقى فين؟ في اللايبراري. يبقى number 1 هتبقى B. books يبقى على طول library، مكتبة. It rings when a lesson starts and finishes. So it is for sure a bell. جرس. بيضرب أول ما الدرس بيبتدي ويخلص، أو الحصص بتبتدي وتخلص. This means usual. usual يعني حاجة اعتيادية، بعملها عادي، بعملها كل يوم. وما بقول اعتيادية يبقى typical. يبقى number 3 is D. number 4 it's very big room for students and teachers. دي room كبيرة للستودنتس للطلبة وللتيتشرز للمدرسات أو مدرسين. هي إيه؟ هي hall. number 4 is the letter E. hall. قاعة. It's in school you can play here. هي في المدرسة وكمان ممكن نلعب فيها. هي playground. number 5 is letter A which is playground أو ملعب. وناخد شكل تاني للأسئلة. Answer the questions below. How does Akia get to school? إزاي أكيا بتروح المدرسة؟ She goes by car. بتروح بالعربية. Why does it take a long time? ليه بتاخد مدة كبيرة؟ Because the school is far away. علشان المدرسة بعيدة جدا. What time does the school start? إمتى المدرسة بتبتدي؟ The school starts at 8 o'clock. المدرسة بتبتدي الساعة 8 صباحا بالظبط. What do Akio and her friends do at break? بتعمل ايه أكيو وصحابها في البريك في الفسحة؟ They usually talk in the playground. دايما بيتكلموا في الملعب. And sometimes they go to the library to read books. وساعات بيروحوا المكتبة علشان يقروا كتب. When does Akio go to bed? إمتى أكيو بتروح تنام؟ She goes to bed at about 8:30. بتنام حوالي الساعة 8:30. We're now going to study adverbs of frequency. إيه هما adverbs of frequency؟ Always, usually, often, sometimes, and never. Always بمعنى دائما. I always walk to school. دايما بمشي للمدرسة. وده بيحصل 100%. Usually في بعض الأحيان يعني بيحصل 80%. He usually plays football. يعني حاجة مش بتحصل 100%، مش بتحصل كل يوم. Often بتحصل 60%، ساعات وساعات. How often do you أو how often do they play football؟ أو how often does she, he or it play football؟ يبقى إحنا مع do يبقى you و they، لكن لو he و she و it بنستخدم does. ودايما بنسأل how often do you play football? How often do you eat fish؟ لأن هي نسبتها 60%. sometimes 30%، ساعات. علا sometimes goes to school by bus. ساعات علا بتروح المدرسة بالباص. never يعني لا يمكن حدوثه، يعني حاجة نادرة،
0%، ممكن ما تحصلش خالص. they are never late، عمرهم ما بيتأخروا. يبقى always بمعنى دائما، usually بمعنى عادة، often بمعنى غالبا، sometimes بمعنى أحيانا، never بمعنى أبدا. يبقى adverbs of frequency ظروف التكرار هما always 100% هيحصل يعني دايما، usually 80% هيحصل يعني عادة، often 60% هيحصل فيعني غالبا، sometimes 30% هيحصل يعني أحيانا، never أبدا هيحصل فيعني 0%. Look at the adverbs of frequency of how often. How often دايما بنسأل بيها. How often does someone do something أو how often do you do something، لأن هو غالبا بتلعب كورة إمتى، غالبا بتاكل مع عيلتك إمتى، فدي حاجة مش بتحصل عادة. هنسأل هنا عن أوكايو. Does Okayo have breakfast with her family? She usually has breakfast with her family. هل أوكايو بتفطر مع عيلتها؟ usually عادة أوكايو بتفطر مع عيلتها. Do Akayo and her brother walk to school? هل أكايو وأخوها بيروحوا المدرسة مشي؟ They never walk to school. أبداً عمرهم ما بيروحوا مشي. يبقى usually عادة، never أبداً. Does the trip to school take a long time? هل الرحلة للمدرسة بتاخد وقت طويل؟ It always takes a long time. دايماً بتاخد وقت طويل. Does Akayu do her homework? هل أكايو بتعمل واجباتها؟ She always does her homework. هي دايماً بتعمل واجباتها. Always يعني دايماً. Does Akayu go to the library at break? أكايو بتروح المكتبة في البريك تايم بتاعها في الفسحة. أكايو sometimes goes to the library at break. أحياناً أكايو بتروح المكتبة في البريك. دايماً نفتكرها بالpercent. 30% she goes to the library 30%، لكن always 100%. Do Akayu and her brother watch TV before they go to bed? هل أكايو وأخوها بيتفرجوا على التلفزيون قبل ما يذهبوا للنوم؟ They usually watch TV before they go to bed. Usually يعني عادة، من عادتهم إن هم بيتفرجوا على التلفزيون قبل ما يناموا. ناخد شكل أخير عن الأسئلة عن language. Choose the correct answer. اختار الإجابة الصحيحة. We go to school on Fridays. بنروح المدرسة في أيام الجمعة. We always, we sometimes, we never. أكيد ما بنروحش خالص on Fridays. فأبداً. She usually breakfast with her family. She usually have ولا she usually has or she usually always breakfast with her family. أكيد she usually has. ما have مش بتيجي مع she، وأكيد مش هنحط usually و always في نفس الجملة، فالإجابة الصحيحة هي has. Number 3. How always or how often أو how never do you watch TV twice a week؟ إحنا بنسأل 30% إمتى؟ في often. How often do you watch TV؟ often يعني غالباً. Number 4. We speak English in the English class. We never speak English in the English class. أكيد لأ، أبداً مش بنتكلم English في الإنجليش كلاس. في حصة اللغة الإنجليزية مش بنتكلم English؟ لأ بنتكلم طبعاً. يبقى we always speak دائماً
بنتحدث اللغة الإنجليزية في الإنجليش كلاس في حصة الإنجليش. Speaking. Asking and answering about school and timetables. هنسأل ونجاوب عن جدول الحصص في المدرسة. Situation and response. الموقف والإجابة. What's your favorite subject? إيه هي مادتك المفضلة؟ I like math. بحب الماث، بحب الحساب. أو ممكن أجاوب بطريقة تانية وأقول My favorite subject is social studies. مادتي المفضلة هي الدراسات الاجتماعية. How many lessons do you have every day? كام حصة بناخدها في اليوم؟ I have 7 lessons every day. بيبقى عندي 7 حصص كل يوم. What subjects do you study? إيه هي المواد اللي أنت بتدرسها؟ I study Arabic, English, Math, Science and Social Studies. بدرس اللغة العربية، اللغة الإنجليزية، الحساب، العلوم والدراسات الاجتماعية. Are you good at math? أنت كويس في الحساب أو شاطر في الحساب؟ Yes, I am. شاطر. أو no, I'm not. لا، مش شاطر. ففي situations ممكن نسأل عن favorite subject، مادتي المفضلة، أو عن كام حصة بناخدها كل يوم، أو عن المواد اللي احنا بندرسها، أو عن المواد اللي احنا شاطرين فيها أو مش شاطرين فيها قوي. What time does science start on Sunday? إمتى حصة العلوم بتبتدي يوم الأحد؟ It starts at 9:45. بتبتدي الساعة 10:45. ونفتكر إن 2 يعني إلا. وإحنا كمان ممكن نسأل عن التايم، عن الساعة. الساعة كام بيبتدي ساينس؟ الساعة كام بيبتدي ماث؟ الساعة كام بيبتدي آرت؟ ونروح لسؤال تاني. What time is the break? ده أهم سؤال. إمتى البريك بتاعنا؟ إمتى فسحتنا؟ It's at 11 o'clock. هي الساعة 11 بالظبط. ونمط تاني من الأسئلة. Ask and answer the questions in pair. بمعنى إن إحنا هنقدر نسأل ونجاوب بعض. Get up at 6:30 a.m. هنصحى الساعة 6:30 صباحا. a.m. يعني صباحا. Help in the house. نقدر نساعد أهلنا في البيت. Walk to school. نمشي للمدرسة. How often do you get up at 6:30 a.m.? إمتى أو غالباً إمتى بنصحى الساعة 6 الصبح؟ I never get up at 6:30 a.m. عمري أو أبداً عمري ما صحيت الساعة 6:30 الصبح. I usually get up at 7 a.m. إجابة تانية. عادة بصحى الساعة 7 الصبح. Do you help in the house? أنت بتساعد في البيت؟ I usually help in the house. عادة بساعد أهلي في البيت. I never help in the house. عمري ما بساعدهم في البيت. Do you walk to school? بتمشي للمدرسة؟ I always walk to school. دائما بمشي للمدرسة. أو بنقول إجابة تانية. I sometimes ride the bus. ساعات بركب الباص. فينجاوب بدي ينجاوب بدي. Write a paragraph about your daily life. هنكتب paragraph أو فقرة عن اللي بيحصل في حياتنا اليومية. علشان نكتب لازم نخطط، نبلان. أول حاجة my name is. اسمي كذا، فبعرف نفسي. I go to a preparatory school in a place. In Cairo, in Alex, in Mansoura, wheresoever. وبعدين بقول I usually woke up at. دايما بصحى الساعة كذا. At 6 a.m. at 6:30 a.m. at 7 a.m. التايم اللي أنا هقوله، اللي أنا بصحى فيه. I often in the morning. I often غالبا
بحط verb in the morning. I often wash my teeth. I often say hi to my family. أي حاجة بعملها صباحا. I always after school. I always do my homework after school. I always visit my friend after school. دائما بعمل حاجة بعد المدرسة هقول عليها. I usually with my friends. بحط فعل. ايه هو الفعل؟ I usually go out with my friends. I usually play with my friends. I usually talk with my friends. أي verb. We sometimes go out in the evening. ساعات بنخرج في المساء. I never on school days. I never go out on school days. I never play video games on school days. أبداً ما بستخدمش الكمبيوتر أو بستخدم الفيديو جيمز في أيام الدراسة. طيب يبقى احنا أول حاجة we will mention our name. هنقول اسمنا وبعدين هنقول إن احنا في مدرسة إعدادية وهنقول مكانها وبعدين هنقول بنصحى الساعة كام. هنقول بنعمل ايه في الصباح وبعد كده بنقول بنعمل ايه بعد المدرسة. بنعمل ايه مع صحابنا. بنخرج بالليل ولا لأ. ايه اللي انا ما بعملوش ايام الدراسة. ونشوف هنكتب paragraph ازاي. Write a paragraph about your daily life. هنكتب paragraph على اللي بيحصل في حياتنا كل يوم. عنوانه my daily life ولازم نكتب عنوان للقطعة بتاعتنا أو للفقرة بتاعتنا. هنسيب space اسمها spacing وبعدين هنبتدي نبتدي بcapital letter وننتهي بfull stop. My name is باسم. My name's باسم. I always have a busy day. I go to a preparatory school in Giza. دايما يومي مشغول. أنا بروح لمدرسة إعدادية فين؟ في الجيزة. يبقى أنا بوصف يومي الأول وبعدين بقول مدرستي الإعدادية فين وبعدين بقول I usually get up at 7 o'clock. دايما بصحى الساعة 7 صباحا بالظبط. I wash my hands and face. بغسل ايديا ووشي. دايما capital letter ودايما full stop. Then, I have my breakfast. وبعدين بتناول فطاري. I often walk to school in the morning. دايما بمشي لمدرستي في الصباح. In the morning في الصباح. Full stop, capital letter. I go with my friends. بروح المدرسة مع أصحابي. Capital letter, full stop. I have 7 lessons a day. عندي 7 حصص في اليوم. I can do many activities during the break. ممكن أقوم بأنشطة كتيرة في وقت الفسحة. When I finish school, I usually meet my friends. أما بخلص مدرسة عادة بقابل صحابي. We sometimes go out in the evening. وأحيانا بنخرج في المساء. I never sleep late in school days. عمري ما بنام متأخر في أيام المدرسة. أهم حاجة إن إحنا بنبتدي بكابيتال لتر وبننهي الجملة full stop. بس في حاجة لازم ناخد بالنا منها إن إحنا استخدمنا adverbs of frequency هنا اللي هي ظروف التكرار. استخدمنا always و usually و often و sometimes و never. إحنا قلنا إن always معناها دائما، usually معناها عادة، often معناها غالبا، sometimes معناها أحيانا و never معناها أبدا. نستخدم ده علشان نعبر عن الروتين بتاع حياتنا أو الديلي لايف روتين بتاعنا أو my daily life. Now we have come to the end of our lesson. Goodbye everybody and we will meet so soon.
والآن وصلنا أعزائي الطلاب لنهاية درسنا، وإلى اللقاء قريبا مع درس جديد.